اللي تحب تقول ضعف، اللي حبت تقول خوف، اللي تحب، انا خلاص ما وليتش نقدر. انا tellement جوزت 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 في حياتي، دوكا والله ما راني نقدر. ما نقدرش نقول لكم راني مريضه وراني حنموت وما non ben non، ما نقولش هاد الهضرة كاع، ما نقولش بلي حنا opérée. انا نهار حنا opérée ن disparaît كم من les réseaux sociaux، ندير opération. اذا ما تمزيوش تشوفوني، اذا حيت تعاودوا تشوفوني، mais ما نجيش نلعب لكم دور الضحية، بس ما رانيش ضحية كاع، غلطنا. انا ثاني ماشي سهله، وحده فيهم ما راهي سهلة في هاد les réseaux. كل وحده غلطت غلطه بطريقتها، صح هما غلط، كاين اللي غلطت بزاف، كاين اللي غلطت شويه، كاين اللي ما غلطتش كاع. وشنو حنا هاد ال période غلطناها كامل، parce que il fallait pas نخرجوا نهضروا ديك الهضرة في story، il fallait pas نخلو l'occasion لهاد الناس يحرشونا على بعضنا ونلحقوا المستوى دنيء جدا، دنيء جدا. سمحوا لي، ماشي ال niveau تاعنا هذايا، لا لا، on représente pas la femme algérienne comme ça. انا de mon côté حبيت نقول لكم سمحوا لي، المتابعين تاعي سمحوا لي.